ايش فيك؟ شندرة ردت. خدامتك شردت؟ يا ريحة الطيبين الماضي بنعيده، يا ريحة الطيبين سوالف الثنتين هدية ويديده، سوالف الثنتين. راعي السنع والزين اللي مشى سيده، راعي السنع والزين. يا ريحة الطيبين الماضي بنعيده، يا ريحة الطيبين. ضحكيني وياك. والله يا يديدة لا تشوفين هال message انك تموتين من الضحك. اعلان هام من وزارة البستان: فقدنا وردة على هيئة انسان وعثرنا عليها، تقرأ ال message الآن. okay. صباح الخير على أحلى وردة. الله يغربلهم. يديدة. عيل اخذي اقرا ال message اللي طرشونه لي. شنو؟ هذا هي الحمامة نفسها، وراها وردة وتشفط عسل. أنا أول مرة أشوف حمامة تشفط عسل. لا، احنا انا يبوني شيء واحدة ثانية. ها. حمامة أول كلها جناح، صح؟ إي. الحين حمامة ويطلع منها قلوب. وصباح الخير. وصباح الخير. إيديدة نفس ال message 10 مطرشين لي، ما أدري في بيت واحد. عيل أنا بقول لك، ها. في واحدة أنا أعرفها. مطرشت لي message تهنئة. زين. نزلت تحت الرسالة. إيه. الاسم مو باسمها. صح. أثاريها متعيزة. اتغير ونسخت ال message من واحدة ثانية وحطته عندي في ال message. إيه يا يديد الله يفضحهم، صدقين أحيانا يطرشون لي دعاء الجمعة وهو يوم السبت. إيه، يصير لي وايد، يصير لي، إيه. الجمعة الله يحفظها راحت، اليوم السبت اجعلها جمعة مبروكة، اللهم آمين. بس الناس أخذ ولزق ود، صاروا يتعيزون يا حتى في ديدة. المعلومات ساعات اي والله يا ديدة. ينسخونها ولا يعرفوا، تلاقينها معلومة عفى عليها 5 سنين توها. غلط، إي، غلط نعم، يا صح. ديدة، بدون ما يقرون، بدون ما يعرفون، ما يصير كذي. والحين بعد خلاص. نعم. خذ ولزق ود. عايزانين يكتبون من قلبهم. صح. عايزانين يكتبون يا مرحبتين، وحشتونا، شلونكم. بس والله صراحة يا ديدة، أول أنا يعني أنا للحين يا ديدة تعرفيني. وأنا بعد. أرفع التليفون، ها شلونكم؟ عيدكم مبارك، ويا مرحبا ويا هلا وسهلا. الحين أنت تقولين الأول يتصلون، إيه. الأول أنت زاور وأنت ساير وأنت زاور. هاني وجه لوجه. نعم. إيه. والله صراحة أنا المسجات حذف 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 حذف، تمللت منهم. أنا أقول لك عن وحدة سويت لها block، كلها تطرش صباح الخير، صباح النور، مساء الخير، مساء النور، ولا وما نطلعها ولا تواعد ولا تطلع معانا، بس تطرش وهذه. أنا بقول لك شيء، ترى أنا بعد نفس الشيء ديك. إيه، أنا أقول لك نفس الشيء. أتمنى صباح الخير ومساء الخير، مساء النور وصباح الخير، ومساء الورد ومساء الكادي ومساء العسل. أغير أنا، بس مو مثلهم كلها لازق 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 يقصون علينا. يا والله العظيم نعلونا نعوزونا. أقول لك سر، ها. الصراحة عندي رقم ثاني وحاطة فيه في ال broadcast مال الواتساب 150 رقم، وأنا اللي مطرشت لك هال message. وي حتى أنا بعد أطرش لك نفس الشيء من التليفون يا هلا.